إدمان العصر الحديث وضررها أكبر من المخدرات. أطفالنا يحدث لهم غسيل دماغي. لماذا شركات المصنعة للمأكولات السريعة أصبحت أرباحها أكبر من الشركات المصنعة للدبغ؟ يقال أنه بتجنبها يمكن تجنب 80% من أمراض البشرية. ما هي الكربوهيدرات؟ اسمها الكيماوي السكرايدز، وتسمى الكربوهيدرات وبالعربي نسميها كربوهيدرات أو نشويات أو سكريات. أهلا وسهلا بكم بحلقة جديدة راح نتكلم فيها عن كربوهيدرات. معكم الدكتور فارس. لحتى نوصل ونعرف شو هي الكربوهيدرات بدنا نعرف ما هي المغذيات. المغذيات هي المواد التي تغذي الجسم وتعطي الطاقة لجسم الإنسان. في عندنا نوعين: مايكرو نيوترينتس المغذيات والمايكرو نيوترينتس. المايكرو نيوترينتس ما راح نتكلم عنها لأنها مواد بسيطة دقيقة بتعطي معادن وفيتامينات. أما المايكرو نيوترينتس فهي المواد التي يتم استغلالها بشكل كبير. الماكرو نيوترينتس تنقسم إلى 3 أقسام فقط. أولها هو الكربوهيدرات، بعدين عندنا البروتينات، بعدين عندنا الدهون. لماذا نتكلم عن الكربوهيدرات بشكل مفصل؟ لأن جميع المواد الغذائية حاليا مصنعة من الكربوهيدرات ما عدا اللحوم اللي هي البروتينات، والدهون معروفة هي الزبدة والزيت وأنواع الدهون، وباقي المواد كلها عبارة عن كربوهيدرات. لذلك لازم نعرف نختار الجيد منها وما هو الصحي وما هو الضار. من ماذا تتألف الكربوهيدرات؟ الكربوهيدرات هي طبعا جزيئات. هذه الجزيئات مركبة من 3 ذرات. 3 ذرات بينها روابط تسمى glycemic bonds. ما هي الذرات؟ الذرات بكل بساطة هي أكسجين، هيدروجين وكربون. لو أخذنا المركب البسيط للكربوهيدرات الذي يسمى جلوكوز، هذا الجلوكوز به 6 ذرات كربون، 12 ذرة هيدروجين و6 ذرات أكسجين. وعندما تتراكم وتتركب أو تتعقد هذه الكربوهيدرات فتعطى بهذه المعادلة اللي هي ذرات كربون N عدد غير محدد، ذرات ماء عدد غير محدد. عندما تتكسر الروابط اللي بنسميها glycemic bonds، المركب هذا يعطي طاقة. هذه الطاقة يمكن استخدامها في الأنشطة البشرية أو تحريك العضلات، لذلك هو مركب الطاقة لجسم الإنسان. لذلك علينا أن نستهلكه بكميات كبيرة. غلط، علينا أن نستهلكه بكميات محدودة، راح نشوف ليش. إلى ماذا تنقسم الكربوهيدرات؟ تنقسم الكربوهيدرات بناء على عدد الجزيئات في مركباتها. بتنقسم إلى 3 مجموعات أساسية. أولها هو الشجر أو السكر البسيط، وهو أمثلته مثل الجلوكوز والفركتوز، وعدد جزيئاتها 1 إلى 2 جزيء، لذلك هو سكر أحادي وهو أبسط أنواع الكربوهيدرات، ويمكن امتصاصه بسهولة ويرفع سكر الدم بسرعة كبيرة، ويوجد حتى في الدم مركب الجلوكوز ويسمى سكر الدم. نجي للنوع الثاني هو الأوليغوساكرايدز. الساكرايدز مثل ما قلنا هو اللاحقة الكيميائية تبع الكربوهيدرات. ساكرايدز أوليغوساكرايدز معناتها الكربوهيدرات المعقدة اللي جزيئاتها بين 3 إلى 9 جزيئات في المركب الواحد، وأمثلته هو المالتودكستروز. بنشوف هذا المركب بشراب الذرة وبنشوفه بالمواد الخضروات والفواكه. النوع الثالث هو البوليساكرايدز. البوليساكرايدز بجزيئاتها أكثر من 9، لذلك هي تعتبر مركبة. أمثلتها هو السليلوز أو الفايبر. السليلوز والفايبر هي مواد لا يمكن لجسم الإنسان هضمها، لذلك هي منصوح فيها لمساعدة الهضم. بإمكانها تمرير الطعام في الأمعاء بسهولة أكبر. خلينا هلأ نشوف مركبات السكر البسيط، لأنها تتألف أو تتقسم إلى 3 مجموعات، وهي أكثر المجموعات أصلا انتشارا من الكربوهيدرات.
فأول شيء عندنا المونوساكرايز. المونوساكرايز السكريات الأحادية، أمثلتها هي الجلوكوز، الجلاكتوز، الفركتوز والزيلوز. هذه المواد أين موجودة؟ موجودة في الشرابات الحالية جدا مثل العسل، عصير الفواكه، سكر المائدة، وطبعا مستخدمة في المواد المصنعة بشكل كبير، موجودة بكل المواد المصنعة تقريبا. السكر موجود في كل مكان. النوع الثاني هو الدايساكرايز. الدايساكرايز من أمثلتها السكروز، اللاكتوز والمالتوز. هذه الشرابات غير حالية جدا. أمثلتها الآيس كريم، الفواكه، الكيك، المخبوزات، الحليب والشرابات المحلاة، هذه يستخدم فيها الدايساكرايز. خاصة اللاكتوز بنحب نذكر فيه، اللاكتوز موجود في الحليب، الجلاكتوز أيضا موجود في الحليب. لذلك هي خليط من مركبات السكر في معظم المنتجات أو المواد الغذائية. النوع الثالث في عندنا البوليولز. بوليولز هذه هي مركبات سكر الكحول، موجودة في التفاح، الكرز، البطيخ، البطاطا، وأكثر ما هي موجودة ومستخدمة حاليا في المعجنات. إذا بدكم تعرفوا الأسماء تبعها هي السوربيتول والمانيتول، بتلاقوها على معظم المنتجات المخبوزة، المعجنات المخبوزة، لأنه يمكن استخدامها أو سهل استخدامها هيك، فبتلاقيها منتشرة بكثرة وهي حالية المذاق جدا. ما راح أغوص أكثر من هيك بتفصيل تركيبات الكربوهيدرات العلمية، لأنه مو هذا اللي بيهمني بالموضوع. اللي بيهمني بالموضوع هو السكريات المصنعة أو الريفايند شوجر. الريفايند شوجر منذ أن صنع الإنسان السكر، أو منذ أن بدأ الإنسان بتصنيع السكر في عام 1960 بالتحديد، بدأت انتشار أمراض كثيرة جدا، أهمها هو السرطانات والسكر، مرض السكري وأمراض الضغط وأمراض الكلى وأمراض عصرية حديثة بنسميها الأمراض الغير منتقلة. يعني ما هي منتقلة بسبب فيروسات أو بسبب بكتيريا، عن ما كان هو موجود في العصر القديم. الأمراض كانت تنتقل بسبب البكتيريا، أما الأمراض الحالية فهي تنشأ من جسم الإنسان. وبداية منشأها طبعا كان من بداية تكرير السكر. لذلك التصنيع أو التصنيف للكربوهيدرات الطبي أو من منظور طبي هو اثنين: الريفايند شوجر والانريفايند شوجر. الريفايند شوجر هو السكر المكرر، وهو موجود في كل ما هو مصنع من الإنسان. أما الانريفايند شوجر فموجود بكل ما هو طبيعي من الله تعالى، هو المخلوق طبعا بخلقه، مثل الخضروات والفواكه. هذه المواد الطبيعية موجود فيها السكريات ونستهلكها بكميات بسيطة حسب الحاجة. أما المواد المصنعة الذي صنعها الإنسان أصبحت مواد بتناولها بكمية غير محدودة. المشكلة فيها أنها ترفع سكر الدم بشكل كبير جدا في خلال وقت ضيق مثل نصف ساعة. إذا بنشوف هلأ الجدول بنشوف السبايك اللي بيعمله السكر المكرر في الدم في وقت نصف ساعة فقط، بالمقارنة للسكر أو الخط الذي يصنعه السكريات الطبيعية في الأسفل وعلى فترة طويلة. لذلك الفرق بين المجموعتين أنه السكر المكرر يحتوي على طاقة فارغة، سعرات حرارية عالية، من دون أي مواد غذائية، من دون أي شيء ممكن للجسم أن يستفيد منه. مجرد رفع لسكر الدم، رفع مفاجئ أو طفرة في ارتفاع سكر الدم، مجرد طاقة، والجسم مجبور أن يفرغها إما بشكل حركي أو بتخزين.
أما المقارنة بالسكريات الانريفاين شوجر أو السكريات الطبيعية فهي مركبات أو تحوي معادن وفيتامينات، تحوي مواد يمكن للجسم أن يستفيد منها، ليست طاقة فارغة. صحيح هي سكريات تحتوي على سعرات حرارية، صحيح ترفع من سكر الدم، لكنها يرتفع سكر الدم عليها بالتدريج أو على وقت زمني أطول، وتحتوي على معادن الجسم يستفيد منها، وهي بطيئة التسكر في الدم. راح أشرح لكم هلأ هضم الكربوهيدرات. الكربوهيدرات مثل ما كلنا بنعرف تبدأ بدايتها بالفم، يتم هضم الكربوهيدرات الأحادية بالفم وتذهب إلى المعدة، في المعدة يتم تكسيرها فقط. عندنا الكبد، عندنا البنكرياس. نقطة جميلة أحب أنه أوضحها أو أبينها، إذا شفنا بالجسم حجم الكبد أضعاف مضاعفة عن حجم البنكرياس. الكبد طبعا مسؤول عن هضم الدهون والبروتينات، أما البنكرياس بشكل أساسي مسؤول عن هضم الكربوهيدرات. الحجم يوحي إلينا أنه الكبد حجمه كبير، فلذلك الجسم مصمم على استهلاك بروتينات ودهون أكثر من استهلاك كربوهيدرات. هذه هي طبيعة الجسم، هذا هو الطبيعة الربانية اللي خلقنا فيها رب العالمين. لكن حاليا اللي عم يصير هو العكس. نرجع لموضوعنا. الكربوهيدرات بعدين من المعدة تدخل إلى الأمعاء، ويبدأ البنكرياس المسكين بإفراز العصارة لهضم الكربوهيدرات. عندما تهضم تدخل إلى الدم وتذهب بشكل مباشر إلى الكبد، والكبد يحولها إلى جلوكوز، سكر طبيعي، سكر أحادي. عندما يتحول إلى جلوكوز، هذا الجلوكوز يجب استهلاكه كطاقة، فيذهب إلى العضلات وأعضاء الجسم، يستهلك كطاقة، والفائض منه يتم تخزينه، يعود إلى الكبد أو في نفس العضلات ويخزن على شكل مركب اسمه جلايكوجين. هذا الجلايكوجين يمكن تحويله إلى جلوكوز فيما بعد. الشاهد في الموضوع أو النقطة الجديرة بالذكر أنه الجسم يمكن أن يخزن لحد 2000 سعرة حرارية من الجلايكوجين، أو ما تعادل ب 500 جرام من السكر، يعني نص كيلو سكر يمكن الجسم يخزنه جلايكوجين. الفائض عن هذا الحد طبعا الناس بياكلوا كميات كبيرة جدا من الكربوهيدرات، رز وخبز ومكرونة وبطاطا وحلويات وفواكه بنفس الوقت أو بنفس اليوم، فلذلك الفائض كمية كبيرة. أين تذهب؟ تذهب إلى شكل دهون وتخزن في إما الأمعاء أو في الأعضاء أو في الأحشاء، ونوع المكان الثاني هو تحت الجلد، ويسبب زيادة الوزن ويسبب مشاكل الدهون ومشاكل الكوليسترول وانسدادات الشرايين والضغط والقلب. وظيفة ودور الكربوهيدرات في الجسم 4 أشياء فقط. أول شيء إنتاج الطاقة، هذا الشيء واضح ومعروف بسبب الجلوكوز. ثاني شيء فيتامين باء، معظم المخبوزات تحتوي على فيتامينات باء وهي المصدر الأساسي لها في الجسم. رقم 3 الألياف، الفايبرز، تسهل هضم الطعام لأنها تحمل الغذاء في الأمعاء وتسهل مرورها. رقم 4 تحسين المزاج وطعم الغذاء، وهي النقطة التي يتم استغلالها في الكربوهيدرات. تناول كميات كبيرة من السكريات أو الجلوكوز يقوم الجسم بإفراز الدوبامين، مادة الدوبامين تفرز في الدماغ، وهي مادة تعطي الفتور أو النشوة، مثل مستخدمي مدمني المخدرات يقومون باستخدام المخدرات فقط من أجل إفراز مادة الدوبامين.
التي تفرز بنفس الشكل باستهلاك الكربوهيدرات، لذلك هي مادة تسبب الإدمان، وهو ما يحصل حاليا في المجتمع الحالي، أن الجميع مدمن على تناول السكريات وتناول الكربوهيدرات بجميع أشكالها. تحسين المزاج وطعم الغذاء هي النقطة الأساسية التي تستخدم لها الكربوهيدرات. بالنسبة لأضرار السكر، أضرار السكر والكربوهيدرات كثيرة وصعب إحصاؤها في مكان واحد. السؤال الذي يطرح نفسه: ماذا يحصل عندما يتشبع الدم بالكربوهيدرات؟ رقم واحد، مثل ما ذكرنا سابقا، نقطة الدوبامين. أظهرت وأثبتت الأبحاث حاليا أن استهلاك كميات كبيرة من السكر تفرز كميات أكبر من الدوبامين، والعكس صحيح. عندما يمتنع الشخص عن استهلاك السكر يحدث انخفاض بكمية الدوبامين. عند امتناع الشخص الذي يدمن السكر عن تناول السكر يحدث له نفس مشاكل أو أعراض الامتناع عن تناول المخدرات، لكنها بنسبة أقل، ليست كما هي بتناول المخدرات، وتستمر لمدة 2 إلى 3 أيام، وهي أعراض زوال مادة الإدمان ألا وهي السكر. النقطة الثانية وهي مناعة الجسم. مناعة الجسم تقل بسبب استهلاك السكر. لماذا؟ لأن السكر يعيق امتصاص المواد المعدنية مثل المغنيسيوم والكالسيوم والنحاس التي يستخدمها الجسم في المناعة لمحاربة الأجسام المضادة التي تدخل الجسم. النقطة الثالثة وهي الكوليسترول والدهون. مثل ما شفنا في عملية هضم الكربوهيدرات سيتم تخزين الفائض من السكريات والكربوهيدرات على شكل دهون، مما يعود على الجسم برفع كمية الكوليسترول والدهون وتقليل كمية الدهون الحميدة ورفع كمية الدهون السيئة في الجسم. بالنسبة للأطفال، هم الضحية الأكبر في استهلاك الكربوهيدرات. الأطفال عندهم كمية الأدرينالين ترتفع بسبب استهلاك الكربوهيدرات والسكر الزائد، مما يسبب في فرط ونشاط الحركة عندهم وقلة التركيز وقلة الأداء الوظيفي عند الأطفال. طبعا غير الأمراض اللي بيسبب لهم إياها السكر بتعريضهم بالمستقبلي لمرض السكري والأمراض أمراض الشرايين المختلفة. أيضا عندنا رقم 5 يسرع من علامات الشيخوخة. لماذا؟ لأنه يعطينا شوارد حرة أو فري راديكلز. هذه الفري راديكلز تقوم بتكسير الهرمونات اللي اسمها جروث هرمونز، اللي هي هرمونات التجديد في الجسم. لذلك الجسم يهرم بشكل أسرع عند استهلاك الكربوهيدرات، ولا يوجد ما يبني به الجسم ألا وهو البروتين والدهون. رقم 6 السمنة الزائدة. ليش؟ بسبب زيادة الشعور بالجوع. عند استهلاك الكربوهيدرات يقوم الجسم بتخزينها أو باستهلاكها بشكل سريع، مما يسبب للجسم بالشعور بالجوع. يأكل الشخص كربوهيدرات ويشعر بالجوع بعد نصف ساعة أو ساعة ويريد أكل المزيد. رقم 7 بطء التفكير وضبابية الدماغ، وهي من أعراض الإدمان. الجسم ليس بحاجة للتفكير لأنه عنده النشوة أو عنده عدم الحاجة للتفكير، لذلك الذي يريد أن يدرس أو يحتاج أنه عنده اختبار أو عنده مواد بده يدرسها بشكل سريع، أنصحك بعدم تناول السكريات، وأنصحك بتناول مواد طبيعية خالية، ولا تستهلك مواد الشرابات البيبسي والريد بول والمواد الطاقة، لأنها محتوية على سكريات لا تنجرف نحو الدعايات الكاذبة. رقم 8 إضعاف البصر بسبب تكسير شعيرات العين، يضعف البصر وعتامة العين. رقم 9 السرطانات، لأنها تغذي الخلايا السرطانية. السكر الجلوكوز يقوم بتغذيتها بشكل مباشر وتنمو الخلايا السرطانية والعكس.
عدم تغذية الخلايا السرطانية يقوم بإضعافها وتصغيرها ويؤدي إلى تلفها خلايا السرطان. عندنا حصوات الكلى، تزداد الإصابة بحصوات الكلى عند تناول السكر، والصرع خاصة عند الأطفال تزداد الحالة بسبب تناول السكر. وأخيرا أهم الأضرار للكربوهيدرات عند استبدال الدهون بالسكريات المكررة. أثبتت الأبحاث زيادة من خطر الإصابة بأمراض القلب والسكر، وهذا الكلام مثبت بأبحاث علمية على مدى سنوات طويلة. استبدال الدهون بالسكريات المكررة، هذا هو الاعتقاد الحالي الشائع بين الناس، أن الدهون مصدر لأمراض القلب، ولكن أثبتت الآن الأبحاث أن استبدال الدهون بالسكريات هو المسبب لأمراض القلب، وليست الدهون بشكلها الوحيد أو شكلها الفردي. استهلاك الدهون أمر جيد وصحي للجسم، لكن مزجها بالسكريات هو الضار والمسبب لأمراض القلب والسكر. الآن بنجي للنقطة المهمة في نهاية هذا الموضوع. رح تسألوني إنه تكلمنا كتير في الكربوهيدرات، طيب يا دكتور شو لازم ناكل من الكمية المحدودة أو المسموح فيها من الكربوهيدرات في اليوم؟ الجواب هو 5 إلى 10% من طاقة الجسم، وهي تعادل تقريبا 25 إلى 50 جرام فقط من الكربوهيدرات، ويفضل استهلاكها من الكربوهيدرات اللي هي unrefined أو الموجودة بشكلها الطبيعي وليس شكلها المصنع. لكن في حالة تواجدها بشكلها المصنع لا يزيد كميتها عن 25 جرام، أو ماكسيمم كحد أقصى لكبار العمر أو الأدلتس من 50 جرام في اليوم وليس الوجبة. كميات الطاقة يجب أن تأتي بشكل 70% من الدهون و20% من البروتين وفقط 10% من الكربوهيدرات في اليوم الواحد. هذه الكميات المسموحة بالنهاية. أتمنى أنكم استفدتوا من هذا الفيديو، وأتمنى أنكم تشتركوا بالقناة وتدعمونا بالكومنتس والتعليقات ونشر هذا الفيديو لكي تعم الفائدة بإذن الله تعالى. وبشوفكم بفيديو جديد وموضوع جديد بفيديو قادم بإذن الله تعالى، وإلى اللقاء.